السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. النهاردة هنتكلم في موضوع مهم جدا لأول مرة في حياتك هتسمعه، وهو هل فعلا في صراع ما بين النظام الحالي والإخوان؟ يعني بالتحديد هل في صراع حقيقي ما بين السيسي والإخوان؟ أنا بقول لك اهوت مفيش صراع حقيقي ما بينهم. ليه؟ لأن الاتنين واحد، لأن الاتنين إخوان. إزاي؟ هشرح لك دلوقتي، وعملوا كده ليه برضه هشرح لك وأديك كل التفاصيل. دلوقتي اللي في الظاهر إن في صراع ما بين النظام الحالي بقيادة السيسي والإخوان، بسبب إن بيقول لك إن تم الانقلاب على الرئيس محمد مرسي ومش عارف إيه، وإن محمد مرسي تم موته في المحكمة. كل الكلام ده كذب وليس له أي شيء أو أي نصيب من الحقيقة. إيه هي الحقيقة؟ هنقولها لكم دلوقتي بكل اختصار، وأرجو أن أنا أكون مركز وقادر أديك كل النقاط وكل المواضيع علشان ما يفوتناش نقطة معينة. فدلوقتي القصة إن محمد مرسي مبدئيا ما ماتش في المحكمة زي ما ادعوا أو زي ما أقنعوك. إيه الدليل؟ الدليل إن دي كانت، هم قالوا إن محمد مرسي مات أثناء محاكمة في المحكمة، إنه سقط وجاله أزمة قلبية وسقط ومات وكلام من ده اللي اتقال. لكن في الحقيقة إن هو تم تهريبه وتم إقناعك بهذه القصة اللي هي ليس لها أي أساس من الصحة. إيه الدليل؟ الدليل إن دي كانت محاكمة المفروض رئيس سابق، رئيس دولة سابق، فمن شروط صحة المحاكمة ديت إنها تكون مصورة صوت وصورة بالكاميرات. تمام؟ طيب لو قلنا مثلا ما فيش كاميرات، ناس حملاها على الكتف أو كده وصورت، كان ممنوع مثلا يصوروا. طيب مش المحكمة ديت بيبقى فيها كاميرات مراقبة في السقف؟ المفروض يعني أي محكمة، وخصوصا دي محكمة كانت مجهزة لمحاكمة رئيس دولة سابق، فالمفروض الكاميرات اللي هي في السقف ديت صورت لحظة سقوط مرسي وموته في المحكمة. لكن بالبحث لن تجد أي فيديو يثبت إن محمد مرسي مات أو سقط وجاله أزمة قلبية وشالوه وودوه الإسعاف ومش عارف القصة ديت وإنه مات، مش موجود. ولو حد من حضراتكم أي حد عنده فيديو بهذا الحادث يطلعه لنا ويظهر لنا هذا الفيديو علشان نصدق ان محمد مرسي مات في المحكمة وما تمش تهريبه. طيب هم ليه عملوا كده؟ انت عايز حضرتك طبعا تعرف هم ليه هربوا محمد مرسي. زي ما انا بقول لك، هربوا محمد مرسي لان محمد مرسي كان معروف انه اخواني، فما ينفعش ان يبقى على راس الحكم في مصر شخص معروف انه اخواني. ليه؟ لان المطلوب من اللي يحكم مصر ان هو ياخد الاموال، يستولي على الاموال ويديها للاخوان، بدليل ان انت لو بحثت عن الاخوان هتلاقيهم دلوقتي اغنى ناس في البلد. فبالتالي مش هيقدر يجيب واحد اخواني ينهب فلوس البلد علشان الاخوان، او مثلا يضرب حد هيقول لك ده ظالم. لو عمل كده اخذ الاموال وضرب الناس ويعني ظلمها وكده، فبالتالي جماعة الإخوان هتفقد الفكرة بتاعتها. لأن فكرة جماعة الإخوان مبنية على إيه؟ مبنية على إنها جماعة مظلومة، جماعة دينية، جماعة عايزة الخير، جماعة يعني كلها إسلام. بالتالي لو هو في واحد منهم وهم مأيدينه في الحكم وبياخد الأموال ويظلم الناس وكلام من ده، هذه الفكرة هتسقط تلقائي ومش هيعرفوا يأخونوا حد. لأن هو الغرض الأساسي من هذه الفكرة اللي أنا بتكلم فيها هي أخوانة المسلمين السنة، بالتحديد المسلمين السنة، ينقلوهم من دين الإسلام إلى دين الإخوان. طبعا حضرتك هتقول يعني إيه دين الإخوان؟ هم الإخوان مش مسلمين؟ هشرح لحضرتك النقطة ديت وهثبت لك موضوع مهم جدا حضرتك مش واخد بالك منه. هنشرح لك الأول اللي هي ديانة الإخوان يعني إيه. الإخوان
مش زي ما انت فاكر ان هم عايزين يطبقوا الشريعه، ان هم عايزين يرجعوا الخلافه، وان هم اسلاميين وقلبهم على الاسلام. لا، كل ده كذب، بل هم ضد تطبيق الشريعه وضد الاسلام. ازاي؟ حسن البنا بنى فكرته على ان كل المسلمين خرجوا من الاسلام واصبحوا في جاهليه، وعلشان تدخل الاسلام لازم تدخل الاخوان. طيب دخلت الاخوان، هل هيطبق الشريعه؟ لا، مش هيطبق الشريعه. ليه؟ لانه قال لك ان طالما دوله الخلافه العثمانيه سقطت سنه 1924، تمام، قال لك ان هو اعتبر نفسه حسن البنا والاخوان رجعوا للعهد المكي تاني زي ايام الرسول عليه الصلاه والسلام. ليه؟ لان الاسلام فقد الدوله بتاعته اللي هي بتماثل اللي هي دوله الرسول عليه الصلاه والسلام في المدينه. وكان في عهد مكي وفي عهد مدني. العهد المكي ما كانش فيه دوله للمسلمين، ما كانش لهم الكلمه العليا في المنطقه في مكه. لكن لما انتقلوا للمدينة أصبح لهم الكلمة العليا، وأصبح لهم المدينة دي كأنها دولة، فأصبحت دولة أول دولة إسلامية. فلما أصبح للمسلمين دولة في المدينة، ربنا سبحانه وتعالى بدأ ينزل القرآن المدني اللي هو فيه أحكام الشريعة، اللي هو الإخوان بيقول لك إحنا عايزين نطبق الشريعة. يعني إيه أحكام الشريعة؟ اللي هي القوانين أو العقوبات. يعني مثلا واحد قتل يبقى عقوبته كذا في الشرع، واحد سرق يبقى عقوبته كذا، واحد زنى يبقى عقوبته كذا. دي اسمها أحكام الشريعة. هذه الأحكام ما نزلتش إلا لما المسلمين انتقلوا للعهد المدني وأصبح لهم دولة في المدينة. أما في العهد المكي ما كانش لهم الكلمة العليا، ما نزلتش أحكام الشريعة. بالتالي كان في قرآن مكي وقرآن مدني. يعني حتى الإخوان بيقولوا كده، يقول لك ده في قرآن مكي وقرآن مدني. طيب لما سقطت دولة الخلافة سنة 1924، الدولة العثمانية، الخلافة العثمانية، الإخوان اعتبروا نفسهم رجعوا للعهد المكي. تمام؟ طيب ده معناه إيه؟ معناه إن هم راحوا أسقطوا جميع القرآن المدني اللي فيه أحكام الشريعة اللي احنا مش ملتزمين بيه دي حاليا، لان ملناش دولة اسلامية زي المدينة. خلاص؟ طيب امتى بقى هيلتزموا تاني؟ هم هيلتزموا فقط، قال لك هنلتزم فقط بالقرآن المكي، لانه بيعتبروا رجعوا للمكي تاني عشان ما فيش دولة. طيب امتى بقى هيرجعوا لاحكام الشريعة والقرآن المدني تاني؟ قال لك لما نكون دولة اسلامية تاني تعادل أو توازي أو تماثل يعني دولة الرسول في المدينة. ساعتها بس لما نكون الدولة دي هنبدأ تاني نعترف بالقرآن المدني وأحكام الشريعة ونطبقه. طيب هتقول له يعني طب دولتك قد إيه؟ يعني حدودها فين؟ دولة الإخوان دي دولة عشان يطبقوا الشريعة، هل هي مثلا دولة زي مصر مثلا لو وصلت لحكمها هتطبق الشريعة؟ قال لك لا. طب دولة زي ليبيا مثلا؟ قال لك لا. طب دولة زي تركيا؟ قال لك لا. طب ايه دولتك علشان تبدأ تطبق الشريعة وتعتبرها زي المدينة؟ قال لك العالم كله. يعني انا مش هعمل دولة صغيرة كده، دي ولايات صغيرة داخل الدولة بتاعتي. دولتك ايه يا اخوان؟ دولتهم اللي هي العالم كله بلا استثناء، حتى يعني يكون في داخلها روسيا وامريكا والدول واوروبا كل دول تبع الدوله الاسلاميه بتاعت الاخوان اللي هيحكمها الاخوان. ساعتها بس اما يكونوا العالم كله ده دوله اسلاميه واحده، وده طبعا استحاله لانه ضد سنه الله في الكون، لان ربنا سبحانه وتعالى خلق هذا الكون شعوب وقبائل وديانات مختلفه، ولا يمكن يصبح دوله واحده ايا كان ديانتها. فبالتالي حلم ان هم طبعا هم غير صادقين في الكلام ده. هو بيحط لك العقده في المنشار علشان ما يطبقش الشريعه. هو عارف، يعني الاخوان عارفين ان حلم ان هو يكون العالم ده كله دوله اسلاميه واحده لن يتحقق. ليه؟ هو ربط لك تطبيق الشريعه بالقصه دي علشان يضيع لك الشريعه لحد يوم القيامه. هو ده هدفه الاساسي، وهو ده هي دي ديانه الاخوان الاساسيه، ان هو يبعدك عن تطبيق الشريعه بحجه ان مفيش دوله اسلاميه.
لان قال لك ان الدوله الاسلاميه دي العالم كله علشان يوصل لحاجه اسمها استاذيه العالم الاول، عايز يوصل لاستاذيه العالم. اما يوصل لاستاذيه العالم تيجي بقى الحاكميه لله، هو بقى اللي هيعمل الحاكميه لله ويحكم بشرع الله ويطبق الشريعه. طبعا بالتالي ان لا يمكن ان العالم كله يبقى دوله اسلاميه، يبقى بالتالي لا يمكن هيطبق الشريعه، يبقى ضيع لك الشريعه ليوم القيامه. خلاص؟ طبعا حضرتك هتقول لي ايه الدليل؟ ايه الدليل على الكلام بتاعي ده؟ يعني انا جبته منين؟ الكلام ده موجود في 3 كتب للاخوان، كتابين لسيد قطب، كتاب معالم في الطريق، وكتاب لماذا اعدموني للسيد قطب، وكتاب ثالث لزينب الغزالي اسمه ايام من حياتي. اقرا ال3 كتب دول هتجد هذا المخطط بالتفصيل. هي دي ديانه الاخوان. وابسط دليل على ذلك ان هم ما بيطبقوش الشريعه وضد تطبيق الشريعه، ان في الاخوان بيحكموا دول كتيره ورغم ذلك ما طبقوش الشريعه في اي دوله حتى الان. يعني عشان تبقى عارف، الدول العظمى اللي هي امريكا واوروبا وكده بتمكن دلوقتي حاليا او من زمن، يعني من عشرات السنين، بتمكن على راس كل الدول الاسلاميه سواء اجنبيه او عربيه يا اما شيعي يا اما اخواني. والاخوان هم الشيعة الفاطمية، لأن لما صلاح الدين الأيوبي قضى على الشيعة الفاطمية عامة الناس، الشعب المصري اللي هو تم تشيعه، تخفوا ما بين الصوفية. بعد كده جه سنة 1928 عن طريق انجلترا وفرنسا بدأوا ينظموا الإخوان اللي هم متخفيين، اللي هم أساسهم شيعة فاطميين وتخفوا فيه الصوفية، بدأوا ينظموهم في صورة جماعة الإخوان بقيادة حسن البنا. يبقى أساس الإخوان هم الشيعة الفاطمية وتخفوا في الصوفية، ثم تم تنظيمهم في صورة جماعة الإخوان بقيادة حسن البنا. تمام؟ هي دي حقيقة الإخوان. يعني ما تفتكرش إن الإخوان حاجة والصوفية حاجة والشيعة حاجة، لا، ده ال3 حاجة واحدة. علشان كده أمريكا والدول الغربية بتمكن ومتآمرة مع هؤلاء وبتمكنهم على رأس كل دولة إسلامية سواء أجنبية أو عربية، بدليل إنها مكنت الإخوان في سوريا بعد بشار، ومكنت الشيعة في اليمن، ومكنت الإخوان في ليبيا، وجميع الدول، ومصر بيحكمها الإخوان من سنة 52 من أيام جمال عبد الناصر حتى الآن. طبعا هتستغرب الكلام ده، ما تستغربوش. جمال عبد الناصر وضباط الأحرار، وخد بالك من اسم الأحرار، لو أنت فكرت كده وسألت نفسك سؤال مين اللي دايما يسموا نفسهم الأحرار والحرائر، هتجد إن هم الإخوان. ده أبسط دليل يعني. لكن لو اتفتح ملف جمال عبد الناصر وضباط الأحرار هتجد إن هم كلهم إخوان وعاشوا وماتوا إخوان. يعني كذبت بكذوبة إن هم انقلبوا على الإخوان غير حقيقية. هم ليه مثلوا ان هم انقلبوا على الاخوان؟ اقول لحضرتك، هم كانوا لازم يمثلوا ويديك فكره ان هم انقلبوا على الاخوان وان هم ضد الاخوان وان هم بيحاربوا الاخوان. ليه؟ علشان فكره الاخوان الاساسيه تنجح، اللي هي اخوانه الشعب المصري او اخوانه المسلمين السنه. ازاي؟ ان واحد يضرب وواحد يلاقي، يخلي على راس الحكم في مصر، وده يعني مقرر في دول اسلاميه كتير، يخلي على راس الحكم واحد يدعي ان هو مش اخوان وهو اخواني، لكن يقول لك انا مش اخوان، وانه ويظهر لك في صوره المنقلب على الاخوان، وانه بيحارب الاخوان ويحارب الاسلام. يعني يمثل ان هو بيحارب الاخوان ويحارب الاسلام. تمام؟ بالتالي هو حاصل طبعا الصراع ما بين النظام وما بين الاخوان، دول طرفي الصراع. فلما يظلم اللي على راس الحكم، يظهر انه في صوره العسكر الطاغوت الحاكم الظالم اللي بينهب الاموال، اللي بيرفع الاسعار، اللي مش عارف ايه، لما يظهر ان هو بهذا الفساد وهذا الطاغوت يخليك اجباري، هو ده هدفه، ان انت تتجه لمين؟ للطرف الثاني اللي هو جماعه الاخوان اللي ظاهره في صوره اللي هي الجماعه الاسلاميه المظلومه الحلوه الطيبه اللي عايزه لك الخير، فيخليك تتأخون بدون ما تشعر. الكلام اللي انا بقوله لحضرتك ده 90% من الناس اللي بتأخونه ما يعرفوهوش، لأن هذه الفكرة قائمة على الخداع والكذب. يمثلوا عليك
ان الحاكم طاغوت ويضربك ومش عارف ايه، ويرفع عليك الاسعار ويكبتك ويعملك، يخليك تروح لجماعه الاخوان اللي هي الطرف الثاني، اللي هي عايشه في دور المظلومه والمقهوره وعايشين في مظلوميات، وانت مش عارف حاجه فتتاخون. وتتاخون يعني تطلع من دين الاسلام تخش الدين الاخوان زي ما شرحت لك. طبعا في منكم هيسال سؤال كويس جدا، هيقول لي طيب طب ما هو عندك مثلا ايه اللي يخلي السيسي لو هو اخواني او جمال عبد الناصر اخواني، ايه اللي يخليه يعتقل ويسجن ويقتل الاخوان او يخليهم يسافروا بره ويهاجروا ومش عارف ايه وكلام من ده؟ طبعا الكلام ده شيء طبيعي علشان يخليك تصدق ان اللي في الحكم ده ان هو عسكر ضد الاخوان، فلازم يضحي ببعض الاخوان قدام عينك، لازم يسجن شويه ويعتقل شويه ويموت شويه، شوف لدرجه ايه، يضحي بيهم علشان الفكره نفسها تنجح وتستمر. فكره الاخوان الاساسيه اهم حاجه انها تستمر، اللي هي فكره ان ايه، يأخونك ازاي باللعبه ديت، انه يخلي على راس الحكم ناس عسكريين اخوان ويدعوا ان هم انقلبوا على الاخوان وانهم بيحاربوا الاخوان، ويبدا ياخد اموالك ويضغط عليك ويكبتك ويعملك، يخليك تكرهه عن قصد. يعني اللي في النظام عايزك تكرهه عن قصد، ليه؟ علشان يجبرك ان انت تتجه لجماعه الاخوان الطرف الثاني اللي هي عايشه في دور المظلوميه، وانها مظلومه وانها اتاخد حقها وانها جماعه اسلاميه وجماعه خير، فيتم اخوانتك بسهوله. هو ده الغرض الاساسي من انك بتشوفهم بيعتقلوا بعض الاخوان او يسجنوهم او يقتلوهم او كده. فده شيء طبيعي علشان الفكره الاساسيه تستمر. ايه الدليل على ان كمان الاخوان ما لهمش صله بالاسلام الحقيقي؟ عندك مثلا الاخوان لهم 3 قنوات معارضه، بيدعوا ان ال3 قنوات دول بيبثوا من تركيا، اللي هي قناه الشرق وقناه مكملين وقناه وطن. وفي الحقيقه ان ال3 قنوات دول لا يبثوا من تركيا زي ما ادعوا، ولكن بيبثوا من داخل مصر. طب ايه الدليل؟ الدليل، اول دليل، ان نفس توقيت ال3 قنوات اللي هي الساعه تحت الشاشه يعني هو نفس توقيت مصر مش توقيت تركيا. تاني دليل ان ال3 قنوات بيبثوا من على القمر النايل سات اللي بتمتلكه مصر. فهل معقول مصر تمتلك هذا القمر وتسيب 3 قنوات زي دول معاديين لمصر بشكل صريح يبثوا من على القمر النايل سات؟ يبقى معنى ان ال3 قنوات بتوع الاخوان اللي هم بيمثلوا المعارضه توقيتهم هو نفس توقيت مصر وبيبثوا من على النايل سات القمر المصري، يبقى ال3 قنوات دول بيشتغلوا برعايه النظام المصري. يبقى كده تاكيد لحضرتك اهوت ان النظام الحاكم الان، وهو امتداد للنظام اللي بيحكم مصر من سنه 52، هو نظام اخواني ومتخفي، نظام اخواني ومتخفي، بقولها تاني، وبيمثل مع جماعته اللي هي جماعه الاخوان تمثيليه علينا علشان يستمروا في السيطره على مصر ويستمروا في اخوانه الشعب المصري بهذه التمثيليه، تمثيليه ان اللي في الحكم يمثل ان هو منقلب على الاخوان، والاخوان يمثلوا جماعه انها المظلومه وانها المهضوم حقها، فيتم اخوانه الناس بسهوله. المهم يعني ال3 قنوات دول ما تلاقيش ولا قناه منهم بتذيع الاذان، ما تلاقيش ولا قناه تذيع الاذان، مع انهم قنوات المفروض اسلاميه يعني يكونوا احرص ناس على اذاعه الاذان، لكن ما تلاقوهمش يذيعوا الاذان ابدا. طيب ليه ال3 قنوات اللي هم الاخوانيه ديت اللي هي مكملين والشرق ووطن ما بيذيعوش الاذان؟ افتكر كده الكلام اللي احنا قلناه في اول الفيديو، ان الاخوان بيعتبروا نفسهم ان هم رجعوا للعهد المكي تاني. يبقى هو ده السر ان هم ما بيذيعوش الاذان. ليه بقى؟ لان المسلمين ايام الرسول عليه الصلاه والسلام في مكه ما كانوش بيذيعوا الاذان، ما كانش في اذان، لان ما كانش لهم دوله، ما كانش لهم مساجد، ما كانش لهم مآذن يرفعوا من عليها الاذان.
علشان كده هم، انا باكد ليك اهو تاني عشان الامور تتربط مع بعضها، ان هم بيعتبروا نفسهم رجعوا للعهد المكي، بالتالي مش ملزمين ان هم يذيعوا الاذان. هو ده السر، ان هم ما بيذيعوش، يعني الثلاث قنوات لا تذيع اي اذان اطلاقا. وده يعتبر اكبر دليل على ان كلامي مظبوط، ان هم مش بتوع اسلام وهم ضد الاسلام، بدليل ان الاخوان بيحكموا اكتر من دوله في العلن، تمام، زي اردوغان، زي السودان، زي حماس، زي الناس ديت، زي مصر، زي ايام مرسي، وحتى الان يعني ما طبقوش الشريعه. ما فيش ولا دوله الاخوان وصلوا لحكمها وطبقوا الشريعه. ده ليه؟ لان بيعتبروا دولتهم زي ما قلت لكم العالم كله، مش دوله مثلا زي مصر ولا تركيا ولا السودان، لا، عايزين العالم كله. وبيحط لك العقده في المنشار، بيقول لك لازم العالم كله يبقى تحت سيطرتنا، وتبقى دوله اسلاميه واحده واللي يحكمها الاخوان. طبعا ده استحاله، وهم عارفين ان ده استحاله، بس بيعمل لك كده علشان يضيع لك الشريعه وكل الصور المدنيه اللي فيها احكام الشريعه، اللي هم بيقولوا عليها القران المدني. تاني حاجه، ان بيظهر معاهم مذيعات متبرجات عاريات، يعني شعرهم مكشوف وجسمهم مكشوف، واخوانيات، يعني المفروض يكونوا احرص ناس على انهم يكونوا حشمه. في ناس هيقول لك ده ايه، ده متأجرين، ده بياخدوا فلوس. طب انت دلوقتي كاخواني يعني بتقول ان انت اسلامي وبتاع خير وبتاع دين، ليه تجيب واحد زي ديت تمثلك؟ تجيب مذيعه عاريه وتمثلك، يعني اعقلها كده، ماشي؟ طيب، يبقى موضوع الصراع ما بين النظام الحالي او من ايام 52 وايام جمال عبد الناصر حتى الان ما بين النظام والاخوان، ده يعني تمثيليه لخداعك، تمام، علشان يأخونك. والاخوان قلنا وصلوا سنه 52، كانوا ضباط الاحرار دول كانوا التنظيم الخاص السري داخل القوات المسلحه بتاع حسن البنا، اللي في جمال عبد الناصر وجميع ضباط الاحرار والسادات والناس دول كانوا في التنظيم الخاص. طيب يعني ايه كانوا في التنظيم الخاص السري بتاع حسن البنا او بتاع الاخوان؟ اللي بيدخل التنظيم الخاص السري بتاع الاخوان ما بيدخلش الا المخلصين جدا للاخوان، ولا يمكن ان هم يتركوا الفكر الاخواني او ينقلبوا على الاخوان. فدول بيبقوا منتقاه او مختارين على اساس درجه ولاء عاليه جدا للاخوان ولفكر الاخوان، ولا يمكن يتركوا الجماعه. والسادات قبل ما يموت بشهر في اخر خطاب ليه كان بيترحم على حسن البنا، على شيخه حسن البنا، واعترف انه كان في التنظيم الخاص السري بتاعه، وقال لك ان هو كان في التنظيم الخاص السري بتاع حسن البنا وكان بيعمل ضد الملك والاحزاب. اسمعوا اخر خطاب للسادات هتلاقي فيه هذا الاعتراف، وعشان كده قتلوه خلاص. وحتى حسني مبارك كان اخواني، تمام، كان سنه 44، والكلام ده قاله ثروت الخرباوي سنه 44 اما كان حسني مبارك كان في الثانوي تقريبا، يعني كان في شعبة من شعب الإخوان في شبين الكوم في المنوفية، وكان مسجل في أحد الشعب هو وأبوه، وكان من الناس النشطاء في الإخوان. ولما جه يدخل الكلية الحربية ادعى إن هو ساب الإخوان. اسألوا ثروت الخرباوي هيقول لكم الكلام ده. وكمان اللي موجود حاليا اللي هو السيسي إخوان، لأن هم مش هيجيبوا حد، لأن هم بيسلموا بعض، تمام. واللي قال كده توفيق عكاشة، قال ان هو على السيسي ان هو اخواني، لكن انضغط عليه ورجع قال لك ده هو صوفي، مش عارف، يعني هو لمح برضه، بس الناس مش فاهمه ان الصوفي هو الاخواني. فتوفيق عكاشة يعني محاور، يعني عامل شويه ملتوي ويقصد اللي بيقوله، لكن لو انت فهمت، لان الاخوان هو الصوفي هو الشيعي الفاطمي. القصه المهمه كمان في الحكايه ديت ان هو قال لك ايه، ده السيسي ضحك على الاخوان وخلاهم يفتكروا ان هو اخوان، فجابوه عينوه وزير دفاع. الكلام ده طبعا كلام ما يدخلش دماغ عيل صغير. ليه؟ لسبب واحد، ان انت ما ينفعش تخدع وتضحك على جماعه الاخوان وتقول لهم انا اخواني وانت مش اخواني، لان هم تنظيم منظم مسجل. يعني انت جميع افراد الاخوان مسجلين بالاسم، كل واحد مثلا مكتوب الشعبه فين بتاعته،
والكتيبه اللي هو فيها فين، والجماعه اللي هو فيها فين، وامير الجماعه والمنطقه والمحافظه والكلام من ده. فانت لو رحت قلت لهم مثلا ان انت اخواني، او افتكروا ان انت اخواني، هيقول لك فين اسمك ويبحث عليك، هيلاقيك نصاب كذاب، هيعرف ان انت مش اخواني. زي مثلا، هل ينفع تروح تضحك على الجيش، انت شخص مدني، وتروح تضحك على الجيش وتقول لهم انا ضابط جيش فيجيبوك ويعينوك وزير دفاع؟ لا، هيروح قايل لك طب تعالى اسمك ايه، يكشف عليك يلاقيك برضه كذاب، يحطك في السجن في ثواني. فكذلك جماعه الاخوان ما ينفعش يضحك عليها. فقصه ان السيسي ضحك عليهم خلاهم يفتكروا ان هو اخواني فعينوه وزير الدفاع ومش عارف، دي قصه يعني لا تدخل عقل، قصه كاذبه. تمام. فهو كان منهم وجابوه. طب جابوه ليه؟ اخوان جابوا السيسي لان غالبيه الشعب المصري او كل الشعب المصري بيعتقد ان هو مش اخواني، زي ما كانوا بيعتقدوا برضه ان جمال عبد الناصر والسادات وحسني مبارك ان هم مش اخوان. ولما تقول لهم ان هم اخوان بيستغربوا جدا ويستعجبوا ما يصدقوش. فهم ما يعرفوش ان السيسي اخواني ومتخفي. لكن محمد مرسي كان معروف انه اخواني، فما ينفعش يفضل على راس الحكم. ليه؟ لان محمد مرسي كان معروف ان هو اخواني زي ما قلت لكم. لو كان نهب فلوس الدوله وكان ظلم حد وكلام من ده، فكان هيتعرف ان جماعه الاخوان حراميه ونصابين ومش بتوع اسلام ولا حاجه، وكانت فكرتهم هتصفط، وبالتالي ما كانوش هيعرفوا يخونوا اي حد من المسلمين، وكانت فكرتهم انهارت خالص. علشان كده شالوه وراحوا جايبين السيسي اللي يقول لك وبقى العسكر ومش عارف ايه، علشان يستكملوا الفكره اللي كانت شغاله من سنه 52 والناس مش واخده بالها، ويقول لك ان العسكر هو الحاكم وهو الظالم والاخوان حلوين، فيتجهوا للاخوان فيتم اخوانتهم. هي دي خلاصه الفكره. انا عارف ان الكلام صعب على ناس كتير او عليكم كلكم، ومفيش حد مصدق الكلام ده، لكن هي دي للاسف الحقيقه. واتمنى ان انا اكون غلطان، يعني انا نفسي اتمنى ان انا اكون غلطان في هذا الموضوع. اخر حاجه هعرفها لكم في هذا الموضوع، ان اكتر فتره بيتم اخوانه الشعب المصري هي الان. الفتره ديت من بعد ثوره 25 يناير، من بعد بالتحديد من بعد ما شالوا تمثيليه، عملوا تمثيليه 30 يونيو وشالوا محمد مرسي وهربوه كلام من ده، لحد الان دي اكبر فتره في تاريخ الإخوان نجحوا فيها في أخوانة عدد كبير جدا من المسلمين المصريين وغير المصريين بهذه التمثيلية اللي هي دايرة الآن، إن مش عارف السيسي منقلب والإخوان مظلومين وفاتحين 3 قنوات للنهار، طحن في الشعب المصري ولعب في عقول الشعب المصري إن هم مظلومين وبتاع، اللي هي قناة وطن ومكملين والشرق والكلام من ده. فأكبر فترة بيتم فيها أخوانة الناس هي دلوقتي، استغلالا للقصة اللي حصلت بعد ثورة 25 يناير. أتمنى أن أنا أكون غلطان تاني، يعني أتمنى أن أنا أكون غلطان في هذا الموضوع، ويا ريت أطلع غلطان. ويبقى في النهاية نلخص موضوع الفيديو بالكامل في الكلمتين اللي أنا هقولهم لحضرتك دول، لأن طبعا الناس يعني مش عايزة تسمع الكلام ده ومش قادرة تستوعبه ومش مصدقاه. الخلاصة إن اللي بيحكم مصر من سنة 52 إلى الآن هم عسكر الإخوان، عسكر حسن البنا، لكن بينكروا علشان يمثلوا إن هم الحكام الطواغيت، ولما ياخدوا فلوس البلد ويضغط عليك ويعمل اللي هو عايزه ويقمعك ما يكونش باسم الإخوان. ليه؟ علشان ساعتها لو الحاكم ده معروف ان هو اخوان زي ايام مرسي، هيقول لك ده الاخوان نصابين كذابين وحراميه، فبالتالي الناس هتبعد عنهم، فما حدش هيروح لهم ولا هيعرف يخونوا حد، وهتسقط فكرتهم نهائيا. هي دي الحقيقه. واللي مش قادر يستوعب الكلام يسمعه تاني ويركز فيه ويبص حواليه، يبص الحياه حواليه، هيلاقي صحه هذا الكلام. والحلقه المفقوده عندك واللي محيراك هي ديت، هي في الكلام بتاع الفيديو ده. لو انت فهمت ان اللي بيحكم هو اخواني وبيمثل دور ان هو الظالم مع جماعته، علشان يعني عملية تقسيم ادوار، وعلشان ده يضرب والتاني يصطادك ويأخونك. والسلام عليكم ورحمة الله.